be a great one as well for you. Thank you very much. Absolutely. Thank you. Good afternoon. Hi, hello, how are you? Very well. How قاعدين are you? أصور يا حبيبي. Thank you very much. هذه You're طبعا welcome. هذه طبعا ممرات الأجنحة وهذا جناحي. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله تبارك. الجناح فعلا كبير مرة. طبعا حاطين لنا بعض الأشياء الجميلة. هنا حاطين لنا شامبينيا حلال بدون كحول، وهذه أهم ما بالغرفة بصراحة، والجناح بلكونة ترد على مقال الروح. بالمناسبة المبنى هذا فيه الإجراء الأمني، يسوون فيه الفحص، يسوون فيه بعد يعني قبل ما تدخل السفينة تفتيش، يعني إجراء أمني. إحنا كنا موجودين في رويال جرين كلاب، سوينا فيها الفحص، سوينا اختبارات وعبينا بيانات وسلمنا الشنط هناك، وجينا للغرفة كل شيء يلا لك الحمد، والجناح كل شيء موجود فيه اللهم لك الحمد. بصراحة زي ما قلت لكم شيء كبير، تجربة جميلة جدا ان تشوف مثل هالكروزات بالسعودية، اللهم لك الحمد. So good afternoon. عمران ايوه شو تقول لي؟ What did you say? Good. So I wanted to explain you about the magic button. How Magic. you can يقول contact هذا your جهاز personal سحري. butler. So you need to press the speaker Okay. and here is the butler button. Okay. And then Then I will get a page and then just like a genie your butler will be here. in the الحركات screen. والله انك بطل ما شاء الله. تجي على طول دايركتلي ها؟ It's a direct connection with your butler. Just one button and your butler will be here. طبعا في كل كابينة فيها خادم او مساعد شخصي على مدار الساعة، بس تسوي هالاجراء ويجيك. Thank you very much عمران. You're welcome. Thank you. So this is the page of the restaurant where you can find a lot of طبعا varieties of طبعا dishes. هذه يقول قائمة المطاعم Especially الموجودة the فيها Arabic dishes. اوكي. هذه طبعا فيها 8 مطاعم بالمناسبة، ولها اوقات يعني محددة، مثل المطعم هذا هذه اوقات يعني متى يفتح ومتى يقفل. يعني Timings and the اهم fees. حاجة ابى افترض انك ما رحت بالوقت ذا، تجي هالجهاز السحري على ما قال عمران وتضغط الروم سيرفيس 24 ساعة، تطلب بيديك ورجليك. رايت عمران؟ Do you understand what I say? Yes, I understood a little bit. Yeah, it's very nice. And also there is Arabic dish ها؟ There is a Arabic dish. in يقول all فيها the أطباق restaurant. عربية You just كذلك. need to go in the restaurant and ask for the Arabic dish. Yes. They will serve you very nicely. Thank you. You're welcome. سبيكترم اوف سيز، قابلنا الدكتور عبد العزيز العشبان، المسؤول رقم 1 رويال كاريبيان في الشرق الاوسط. حياك الله يا دكتور، شكرا على الدعوه الكريمه، بارك الله فيك. نقدر نشوف رويال كاريبيان بالسعوديه ان شاء الله؟ بإذن الله بإذن الله، لأن هذا المضمار الآن عن جديد على المنطقة بشكل عام، وإحنا يعني نتمنى إنه التوسع والاستثمار في المجال هذا اللي هي الرحلات السياحية العالمية. صحيح. مضمار جديد، عندنا كل مقومات النجاح. والله حرام. عندنا الإرادة، وعندنا الله يطول أعمارهم شيوخنا ما يقصرون في صحيح. العملية هذه. صحيح. في حركة في المجال هذا. ما شاء الله، بسم الله توكلنا على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. مشينا يا الله لك الحمد، ونمشي نغادر ميناء مدينة الملك عبد الله الاقتصادية. حيا الله أبو علي، حيا الله الشيخ راكان المسرد. يا أخي ما بغيت تجون تراكم ها؟ الرحلة دي طلعت معروفة. المرة الأولى
تاخرته مره ثانيه. الحمد لله. والثالثه طبعا صديقنا عبد الرحمن البطي، الله يوفقنا وياه، وان شاء الله صار عنده مشكله باختبار كورونا ولا قدر يلحق الرحله، لكن ان شاء الله يا عبد الرحمن معوض خير، والجايات اكثر باذن الواحد الاحد، ونلتقي ان شاء الله على خير. دائما الكروزات هذه موجوده، وان شاء الله كروزات اكبر واجمل باذن الله راح تجي ان شاء الله ان شاء الله.